طلباتك. ليه كده بس يا بدر بيه؟ ليه كده ايه؟ افهم ايه من كلامك مع المتر؟ بعد ما اتفقنا وقبل جلسة الاستماع بتاعت الأقوال بيوم عايز نقعد ونتكلم. عارف ده اسمه ايه؟ اسمه لوي دراع. أعوذ بالله يا بدر بيه، والله العظيم ده ما كان قصدي خالص. ما اخبيش عليك يا بدر بيه، آخر مرة رحت أزور الواد في الحبس قال لي يابا الموضوع كده شكله حبل مشنقة. حبل مشنات ايه بس؟ دي قضية ضرب أفضى إلى موت، والقاضي اللي ماسكها راجل عنده إنسانية. لما هيعرف إن ابنك مش ثوابت وإن سمعته كويسة وإن اللي حصل ده ساعة شيطان كده بدون تخطيط، أقصاها 15 وإن شاء الله هتبقى 10 أو 7. ده غير ان النت كله هيبقى بيتكلم عن اسماعيل. طبعا مفيش موقع اللي ما يقول انه واد غلبان، يعني هو اكيد غلط بس ما يستحقش يتذبح. واحنا شغالين دلوقتي على الحكايه دي علشان وقت صدور الحكم الرأي العام كله يبقى بصالحه. أنا قلقان يا بدر بيه. ابنك كده أو كده هيتحبس يا منى، يتحبس بقى ويخرج وهو معاه فلوس متلتلة تنسي أي حد أي سابقة، ولا يخرج وهو مش لاقي ياكل ومش عارف يقول للناس إيه. وكل ده قصاد إن أخويا ما تجيش سيرته. كل الحكاية كان قاعد مع أصحابه بيتفرجوا على الماتش. كتير. واتفقنا على 3 في السنة خليناهم 5 مليون. يعني ابنك لو خد 15 هيخرج عنده 37 سنة ومعاه 75 مليون جنيه وهشغلهم. وانت عارف انا ممكن اخليهم كام؟ يعني انت وابنك واحفاد احفاد احفادك مش هتشتغلوا تاني ولا هتكونوا في خدمة حد. العفو يا باشا، ده أنا وعيلتي هنفضل خدامينك وتحت رجليك العمر كله، وهخدمك زي ما خدمنا الوالد الله يرحمه. خدمتي دلوقتي ان اسماعيل ما يجيبش سيرة اخوه.